يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي، فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي. أو إمام messengers of Allah, on you I come to reach Jannah. So in this life and the hereafter, guide me through the way and hold my hand. أنت سر الكون سيده، روحه مولاه أوحده. أنت سر الكون سيده، روحه مولاه أوحده. عبدكم مدت لكم يده، مددا يا صاحب المدد. يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي، فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي. أو إمام messengers of Allah, on you I come to reach Jannah. So in this life and the hereafter, guide me through the way and hold my hand. يا ابن عبد الله يا أملي، يا ملاذ الخائف الوجل. يا ابن عبد الله يا أملي، يا ملاذ الخائف الوجل. نظرة يا أكرم الرسل، وبغوث حل لي عقدي. يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي، فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي. أو إمام messengers of Allah, on you I come to reach Jannah. So in this life and the hereafter, guide me through the way and hold my hand. وصلاة الله لم تزل لك تهدى، ما دعاك ولي. وصلاة الله لم تزل لك تهدى، ما دعاك ولي. مع تسليم من الأزل ينتهي حتى إلى
messengers of Allah.